دونك هذا لهنا البصل الاحمر بعد ما قصيناه. هاو قصيته وقشرت ثوم باش نعملو بيه وصفة سيرو طبيعي للكحة. ضربة السيرو هذا. دوكا نقصو الثوم بيرونديل ولا نابورت كومون. بيد واحدة ولا غالب اللي قعد الثوم البصل فوق. اوبس شت راس ولدي ولا نحطوه في هكا باللعب ونجيبو المكون الثالث. هيا نستعمل الساعة القديمة هذه. المكون الثالث هو العسل. النحلة يا نحلة تاخد شوية عسل كامل. حط في الوحدة بتاعك في الخبز بتاعك. شد لا شوكولاتة توا لا. شد حط في الواحد نتاعك نحط شويه. انا قلت لك لا ماما ils sont toutes cassées. علو دودو كسرها. صب. J'ai très faim. J'ai commencé. عاودوا نهبطوه باش يتخلط مع بعض باش هكا البصل والثوم يسيبوا الماء نتاعهم. دون فاصون يولي العسل يولي جاري ليكيد كيف السيرو. دونك هذه ماناش باش نستعملوها توا. جو سي بو تخلطت في بعضها. Toutes cassées. Non. Et ça. Laisse-moi tranquille. J'ai très faim. J'ai commencé. عاودوا نهبطوه باش يتخلط مع بعض باش هكا البصل والثوم يسيبوا الماء نتاعهم. دون فاصون يولي العسل يولي جاري ليكيد كيف السيرو. دونك هذه ماناش باش نستعملوها توا. جو سي بو تخلطت في بعضها. Toutes cassées. Non. Et ça. Laisse-moi tranquille.
واحتفظوا بها في الفريجيدير حتى لين يذوبك البصل au moins 24 heures. حسيلو هنا بعد ما حطيته بيته ليلة كاملة في الفريجيدير، وابارامون باش نزيد نخليه اكثر على خاطر البصل مازال كمان شاد روحه، خليه يزيد يذوب اكثر. على قد ما يذوبك البصل ويسيب الماء نتاعو على قد معناتها العسل ما يولي سيرو، يولي جاري، ما عادش يبدا خاثر عاقد شوي، يولي جاري كيف السيرو. دونك خليه يزيد الليله هذه ولا او موان حتى يكمل نهار كامل، ومن بعد نصفيه ونوري لكم النتيجه. عيله الكل تكح لطف. دونك لهنا فوالا هكا قدامكم السيرو معناتها العسل بعد ما ولا جاري وقعد في الفريجيدير اكثر من 24 ساعه، ولا معناها التكستور نتاعو كاين السيرو اللي نشروه من الفارماسي. هنا ما تاخذوش على لون يدي، ما تشوفوش خاطر هذاك برودوي دو ليساج خدمته الكليونت في شعرها يصبغ شوي. فوالا دونك هذا هو السيرو بعد ما بيت ليلتين في الفريجيدير، ان شاء الله تجربوه ويعجبكم.